أنا ماني عم صدق. بسبب أختي تاني صرت مضطر ومجبور كمان إني استقبل سامرات بحفلة عرسنا، لا وبالبيت كمان ومع العيلة. أنا كتير متضايق. إيشان، إذا بتريد لا تعصب. إذا بشوفك عمي بيتضايق، خلص اللي صار صار. أنت خليك رايق على الأقل قدام الضيوف، ومنحكي بعدين. تخطى كل حدوده إيشان، خلص. مرحبا يا عريس. كيفك إيشان؟ أهلين. ألف مبروك. ألف مبروك. اشتقنا لك. بعرفكم زوجتي. أهلا وسهلا، تشرفنا فيكي. بعرفك، رفقاتي من الجامعة. تشرفنا. شكرا. شكرا إليك. انبسطت إنكم إجيتوا على عرسي. وأنا أكثر. هي رفيق. أهلا وسهلا. نحن مشتاقين لك كثير على فكرة. شكرا لوجودكم. مرتي السابقة، كأنك عم تتذكري، كيف حاسة؟ كثير كانت بتشبه مثل هالحفلة بالضبط، نفس هذا الجو، نفس هاي المنصة وكيف نحن قاعدين عليها. بس شو اللي تغير اليوم بهالحفلة؟ أه؟ تجهيزات حلوة مثل مو شايفين. ايه بتجنن. إنه هي حفلتك أنت وإيشان؟ أه؟ وأنا خطفت الأضواء. أكيد هلأ صار عندك فكرة إنه رح خليكي تكرهي اليوم اللي ولدتي فيه. عن جد حلوة كتير هاللعبة، أنا ما عم بقدر صدق، مو قدران أعبر لك حتى. مبسوطة؟ بس خليكي هادية، ما في فرق بيناتنا، وأنا رح أخطف كل الأضواء منك لو قد ما حاولتي، بس خليكي عم تحاولي. شوفت عينك صار اللي بدي إياه، والعيلة رضيت فيني بهذا البيت وقدام كل الناس. لهذا السبب أنا حابب وعيكي ونبهك لتفتحي عيونك. أصلاً لازم نبهك بصفتي زوجك الوفي السابق، منشان تحافظي على حالك وما تخسري مكانتك هون. سامعة الجملة اللي بتقول الأرض رح توقع تحتك؟ رح يصير معك هذا الشي عن قريب. ما قلت لك؟ بابا بيحبني كتير وما بيتخلى عني. شوف كيف عمل هيك حفلة كبيرة كرمال أنا أكون مبسوطة، وشوف كمان رضيان عن زواجنا قدام كل الناس، وهذا الشي كتير حلو، صح؟ بعرف يا حبيبتي. يعني شو بدنا نعمل؟ بالنهاية أنت بتحبيني، كل العالم رح تمشي على كيفك، مو بس أبوكي. أنا بعرف كتير منيح إنه أبوكي شخص مهم. إيه عن جد، حتى أعدائك ما رح يقولوا لك لا بالمرة، وبكرة رح تشوفي شلون. إيه كبر لها راسها لقلك، أبوها أصلاً ما بيطيقها. ما حدا غيري بيعرف شو عم انجبر أعمل من شانها، بس مو مشكلة، أنت بنفسك سلمتي حياتك لسمرات سينغراثور، وأنا رح استفيد من هالشي. Oh.